بتاعتي الحلوة. طبعا لكم على الاشتراكات، شكرا لكم تساعدني. بس أنا صار لي أكثر من أسبوعين عندي بس 900 و18. يعني إذا استمرتوا على هذا الحال وما اشتركتوا يعني بعد أسبوع أعلن اعتزالي. أوكي إذا ما اشتركتوا راح أعلن اعتزالي. والله كان في أنشر وأبد ما اشتركت. والله هاي التصاميم شوفوا ايش كيف. فأتمنى منكم تشتركون بس باي أحبكم. بس إذا تقولتوا شي ثاني يعني إذا تقولتوا شي ثاني بس أنا وايد راح أتعب من أنشركم. ليش ما أنشر؟ لأن ما راح تشتركون. أعرف فيكم أخذتوني يا ما حد يشترك لك يا حد يشترك. بس يعني أعتذر إذا ما استمرتوا. أوكي أعتذر يعني أشوف أعتذر أو لا أعطيكم فرصة.